راشد؟ واش صرالو؟ خبط راسو. مسلسل الذكرى الأخيرة، خبط راسو ولا لا؟ لا، دار accident. كي دار accident واش صرالو؟ كي خبط راسو على ال volant، خبط هكذا، واش صرالو؟ فقد الذاكرة، perd la mémoire. وشنو هالسبة؟ parce que خبط راسو. واش حب يقول؟ الذكريات تاعنا اين تخزن؟ على مستوى الدماغ. اذا كان دماغك سليم تسترجع الذكريات، واذا تعرض دماغك للاصابة تفقد الذكريات، كما صرا رشيد. الموقف الاول في مقالة الذاكرة، ريبو وأنصاره راهم يقولوا بلي الذاكرة تعود إلى سلامة الدماغ. حب يقول كي يكون دماغك سليم راك رايح تتفكر، إذا كان دماغك تعرض للإصابة أكيد ما راكش رايح تتذكر. حب يقول سلامة الدماغ لها دور كبير في عملية استرجاعنا للذكريات. مقالة الذاكرة والخيال، شعبة 3 أدب وفلسفة، رانا رايحين نشوفوها إن شاء الله بطريقة احترافية، نتعاملوا معها بذكاء، نتعاملوا بطريقة حصرية تخليك تفهم وما تحفظش.